افرح لنفسك. انت راجل عجوز ولا حاجه بتتحامى في نفوذك واملاكك. انت فاكر انها خايفه منك؟ لا، انت المفروض تخاف مني. عارف ليه؟ من اللي عملته فيا وفي حياتي. استعبدتني وضيعتني. كل ده عشان ايه؟ اديتني فلوس؟ يا اخي طز في فلوسك. ضيعت حياتي خليك، ما بقتش حافظه انا رايحه فين ولا جايه منين. لو انت بقى بتقول ان انت زهقت، انا بقى قرفت من نفسك وريحتك اللي بقت بتخنقني. عايز تعمل ايه؟ عايز تقتلني؟ اقتلني يا باشا، اقتلني. خليني ارتاح منك ومن حياتي ومن اللي عملته فيا. اقتلني، اقتلني يا باشا. ستنا بتاعت زمان اللي كان صوتها ما يستجراش يهمس، بتتحداني كلمه بكلمه. انا مش هقتلك، انا مش هقتلك، لا مش هقتلك، لكن عارفه هعمل فيك ايه؟ هقطع لسانك، هخليكي خرصه لبقيه عمرك، والناس كلها تحكي حكايتك انت وحسن لما يجيني وادوس على رقبته بجزمتي. تدوس على مين بجزمتك؟ اديني جيت لك ورينا هتعمل ايه؟ للدرجه دي مش خايفه وجايبهولي لغايه هنا؟ انا محدش جابني. عزرائيل بيجي لوحده. حسن، حسن، انت اللي جابك هنا؟ انت اتجننت؟ اللي جابك هنا؟ ارجع عن اللي في دماغك وانا هرحمك. ارحمني؟ انت ازيك ما اعرفش الرحمه؟ ازيك لازم ترحمه عليه؟ عشان خاطري يا حسن، عشان خاطري يا حسن، عشان خاطري ابوس ايدك ما توديش نفسك في داهيه. انت ما تعرفوش، انت ما تعرفوش ده ممكن ياذيك. عشان خاطري كل حاجه هتتغير، كل حاجه هتتغير يا حسن. اسمع كلامها، الراجل اللي قدامك ده ممكن يغير لك حياتك من غير ما تحلم. سيب لنا الواجب ده يا حسن. انا اللي هغير حياتك. يا لهوي، بس بدل ما ادخلك دنيا جديده اخرجك منها. حسن، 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 انت ما تعرفش ده مين. حسن، عشان خاطري كل حاجه ممكن تتغير يا حسن. اسمع كلامها، الراجل اللي قدامك ده ممكن يدخلك حياتك.